يسعد صباحكم مشاهدينا واهلا وسهلا فيكم في فقرتنا الطبيه طيبك. وزي ما اشاروا الزملاء رح نتحدث بموضوع السعال عند الاطفال. هو من اكثر الاعراض شائعه بين الاطفال، خاصه في فصل الشتاء بنحس انه كثير بتزيد نسبه السعال، او ترددنا عند الاطباء انه طفلي عنده سعال مستمر او بنحكي متكرر. رح نتحدث عن الاسباب والاعراض وامتى ضروري نروح للدكتور وضروري نعالج الطفل مع ضيف اللي بيسعدني ارحب فيه الدكتور اكرم سعاده، استشاري اطفال وحديثي ولاده. يسعد صباحك يا دكتور واهلا وسهلا فيك. يسعد صباحك نادين وصباح كل المشاهدين يا رب. دكتور، يعني زي ما اشرت حكينا انه السعال هي من اكثر الامراض او الاعراض الشائعه عند الاطفال، خاصه في فصل الشتاء، وكثير بنتردد لعند الطبيب بنحكي له دكتور طفلنا عنده سعال متكرر. اولا نعرف دكتور ما هو السعال عند الاطفال فعليا وليه بكثر في فصل الشتاء؟ تمام. يعني بداية بدنا نفهم نقطة مهمة، إنه السعال هو عرض وليس مرض، يعني بحد ذاته هو ردة فعل الجسم. يعني هذا العرض هو بدل على أمراض كثيرة، بس هذا العرض ممكن كمان اللي هو كسعال يكون حتى حامل الجسم. هلا السعال هو عبارة عن ردة فعل الجسم لإشي داخلي أو إشي خارجي. إشي داخلي مثلا الإفرازات اللي بتنزل من الأنف بتهيج الجهاز التنفسي فبضطر يسعل مشان يتخلص منها، أو حتى الفيروسات اللي موجودة في الجسم فبتسبب تهيج في الجهاز التنفسي، فبالتالي بتسبب السعال عند الطفل. شيء خارجي مثلا نحكي عن الغبار، عن التدخين، وهون الطفل حتى لما يسعل هو كأنه بيتخلص من هاي الغبار. فبالتالي السعال هو بدنا نعتبره احنا عرض وليس مرض، هو ردة فعل الجسم. هو فعليا دكتور له وظيفة مهمة، هي انذار الاهل او الطفل بانه في عندنا شيء في الجو غير صحي وغير يعني نحكي مفيد. فلما نتحدث دكتور يعني عن اسباب هذا السعال عند الاطفال، ليه بتكثر، ليش بتتردد عندنا مشاويرنا كثير لعند الدكتور؟ هون المهم. تفضل دكتور. هون المهم. هلا هو احنا بما انه عرض بدنا ندور على التشخيص، على السبب، والاسباب عديده. هلا الاسباب احنا معظم الاسباب اللي بنشوفها خصوصا في فصل الشتاء او فصل الخريف اللي هي التهابات الجهاز التنفسي، سواء كانت الالتهابات العلويه نحكي عن الرشح، عن التهاب الحلق، حتى التهاب الاذن احيانا ممكن يسبب سعال عند الاطفال، او الالتهابات السفليه اللي هي ممكن تكون القصبات او القصيبات او الرئتين. وهي الالتهابات بحكم الفصل الشتاء عاده بتكون فيروسيه، يعني 80% منها ممكن يكون التهابات فيروسيه. هلا هون الفيروسات او حتى البكتيريا اللي بتسببها اللي هي تقريبا 20% من الحالات، هون بتهيج الجهاز التنفسي، بيعمل افرازات شديده وبالتالي بتسبب السعال عند الطفل. هلا اسباب اخرى غير الالتهابات الفيروسيه او البكتيريه ممكن انها تكون تحسسيه، وهذا كمان سبب في فصل الشتاء بنشوفه كثير. اكثر سبب بنشوفه للتحسس هو التدخين، يعني بعد تقلبات الطقس الدخان. والدخان هون مساله مهمه جدا، يعني انه كثير من الاهالي بعرضوا اطفالهم للتدخين وهم بيعتبروا انه الطفل ما بيتعرض بحكم انهم بدخنوا بغرفه ثانيه، او والله شباك مفتوح باب مسكر، او بيعتبروا انه لما فات الطفل طفوا السيجاره. هلا الدخان مشان نوضح للاهالي لما بسبب تحسس عند الطفل بسبب تحسس حتى لو مدخنين سيجاره في البيت خلال 24 ساعه. فنتخيل الطفل فات على بيت مدخن فيه قبل بيوم سيجاره، ممكن انه يتحسس اذا كان بيعاني من تحسس. طبعا هاي الاسباب الحساسيات والالتهابات هي معظم اسباب السعال. هلا في بعض الاسباب النادره الاخرى يعني بتكون هاي حالات خاصه عند بعض الاطفال. دكتور، يعني هون كمان دورنا ايضا احنا نوجه الاهالي بضروره عدم التدخين في البيت، خاصه انه لما بنحكي انه في سعال شتوي، خلينا نحكي بيجي فصل الشتاء في فصل الصيف، لكن ممكن اكثر يكون فصل الصيف دكتور له علاقه بالغبار، بالتحسس، حتى بالدخان. هل هناك فرق دكتور ما بينهم ام لا؟ أكيد. هلا الفكرة في الموضوع، هلا الحساسيات المزمنة عند الأطفال كيف اللي بنسميها مثلا تحسس قصبات مزمن، أو اللي هو الربو أو الأزمة الصدرية. هلا كثير من العوامل بتعملها. هلا مثلا منها الغبار زي ما تفضلتي، منها تقلبات الطقس، ومنها التدخين. هلا احنا مشكلتنا في الغبار يعني بكون أقل بكثير من الدخان. الدخان كأنه شيء مستمر، يعني تخيلي احنا لما بنحكي ندخن سيجارة أو أرجيلة في البيت الجو بصير ملوث 24 ساعة، فكأنه ما بنسمح للجهاز التنفسي أصلا إنه يتشافى،
فبالتالي الطفل بصير يعاني من سعال مزمن، وخصوصا السعال الليلي اللي هو معظم الاطفال بيعانوا منه. هلا في شغله ثانيه مهمه، كثير من الاطفال مثلا بسعل فتره، هلا بنحكي مثلا الدخان هو السبب، الاهل بيحكي لك طب ما هو كان يتعرض للدخان وما كان يتحسس، شو صار معه؟ هلا عندنا مشكله انه الالتهابات الفيروسيه او حتى البكتيريه في الجهاز التنفسي بتسبب حساسيه، ما سمحنا للجهاز التنفسي يتعافى، فبالتالي الطفل ضل يسعل. مشان هيك بنشوف الطفل مرض مرضى اول الشتويه وضل طول الشتويه يسعل. مشان هيك احنا بنناشد الاهالي، يعني قبل ما نحكي بالعلاج، انه احنا بدنا نمنع مفاقمه الاوضاع، بدنا نمنع حدوث مضاعفات عند الاطفال، بدنا اذا خصوصا اذا مرض طفلنا حتى لو كنا مدخنين انه ندخن خارج المنزل كل المنزل، واي حدا بدخن انه ما نروح عنده، لانه الدخان راح يضل عالق بالمنزل حتى لو ما دخنوا الاهل او الاقارب والطفل موجود عندهم. دكتور اكرم، يعني لو نتحدث عن العلامات او اعراض السعال المتكرر اللي بتستوجب منا انه في حال لاحظنا انه طفلنا عنده سعال متكرر لفتره زمنيه معينه، لو نحددها اكثر للاهالي ضروري نتوجه للطبيب. امتى ضروري نتوجه للطبيب دكتور حتى نحمي اطفالنا ما تتحول المشكله من مشكله مثلا لمده اسبوع تصير مزمنه دكتور؟ تمام، مهم جدا انه نعرف خصوصا في ظل خوف الناس من التوجه الى المراكز الطبيه او العيادات بسبب جائحه كورونا، الناس بتقول لك لا انا خليه يطيب في البيت. هلا احنا اول شيء اذا كان صار عند الطفل سعال، اذا كان هذا السعال خفيف بيسوى انه نحاكي طبيبنا، مش شرط نروح على العياده او نروح على المستشفى، يعني بتعرف تطور التكنولوجيا، التليفونات والفيسبوك وكل شيء موجود صار، بامكاننا نتواصل مع طبيبنا ونوصف له الاعراض اللي بتصير عند الطفل. هلا بالمجمل احنا اذا كان السعال خفيف مثلا مع رشح بسيط، ممكن انه نستعين ببخاخات ماء البحر، نعطي الطفل دواء مضاد هستامين خفيف طبعا من خلال وصفه الطبيب، مش شرط نشوفه. هلا اذا زاد السعال، صار السعال مستمر لعده ايام، او سعال ليلي منهك للطفل، او السعال متصاحب مع اعراض اخرى، يعني تخيل الطفل صار مؤرق حياته، الطفل يعني ما بيحكي الا هو بيسعل، او السعال متصاحب مثلا مع حراره عاليه او تقيؤ، الطفل عماله بيسعل بتقيأ، او اذا لا قدر الله صار تعب نفس، الاطفال ممكن يصير عندهم ازرقاق او لهثه، صفير، ازيز بصدرهم. هلا هاي كلها علامات مهمه تستدعي انه نتوجه للطبيب وما نصبر على الطفل. ما بزبط نضل نحكي انه والله هذا الطفل لا خليه بياخذ مناعه طبيعيه او خليه بيطيب لحاله. هلا ناخذ اجراءاتنا الروتينيه السليمه، انه احنا نحاول انه نعالج، نساعد الطفل، يعني من خلال بعض الناس مثلا بيحطوا زيت على صدر الطفل، هلا هذا الزيت هو مش علاج بس بدفي صدر الطفل، ممكن يخفف، بس ما اعتمد عليه كعلاج. هلا في بعض الناس بيعطوا مثل الاعشاب مثل الزعتر اللي هو فعليا مستحضر، يعني حتى بالصيدليات موجود ادويه كثير منها الزعتر، او حتى العسل للاطفال اللي بعد السنه. هلا هاي كلها اجراءات ممكن انها تساند، بالاضافه لعدم التعرض للتدخين، لتقلبات الطقس داخل وخارج المنزل، هلا بنخفف، بس بحال صارت المشكله كبرت انه بدنا ضروري جدا انه نراجع الطبيب. دكتور اكرم، هل هناك عوامل بتفاقم السعال عند الاطفال؟ يعني اذا احنا ما انتبهنا فعليا دكتور لها هاي العوامل، ممكن انه يكون السعال بسيط لكن فعليا هاي العوامل بتزيد من خصائص او من السعال، وممكن يتحول لمرض مزمن، او يكون زي ما حكى الدكتور ممكن يصير مزعج حتى لعدم قدره الطفل على مثلا التحدث او حتى على تناول الطعام. عندنا قصتين رئيسيتين هون. اول شغله التاخر بالعلاج، يعني مثلا انا عندي جرثومه، هاي الجرثومه ممكن تكون بكتيريا، البكتيريا هلا هي عباره عن مسببه التهاب حلق، هلا تركتها ما عالجتها انا، ممكن بكل بساطه بسبب الافرازات او الاهمال في التدخين وهلم جرة تنزل على صدر الطفل، فهذا بنسميه التطور الطبيعي للمرض لاني انا ما عالجت الطفل. هلا هاي شغله مهمه. الشغله الثانيه اللي هي العلاج الخاطئ، يعني احنا حكينا في بدايه الحلقه انه السعال ممكن يكون شيء صحي، يعني كيف نفسرها للاهالي؟ هلا طفل مرشح، هلا هذا الرشح عماله بينزل على حلقه، وجزء منه بتفه، جزء منه بينزل من خلال الانف، وجزء بينزل على صدر الطفل. فانا لما اجي انظفه اول باول حميت الطفل، طيب انا ما نظفته وبنفس الوقت اعطيت دواء سعال. هلا دواء السعال منع هاي الافرازات، منع السعله اللي تتخلص من الافرازات، فبالتالي الافرازات وين بدها تروح؟ بدها تنزل على صدر الطفل، وبالتالي بدنا نصير عندنا التهاب بكتيري ثانوي، ممكن تكون فيروسي اصلا، او ممكن الالتهابات البكتيريه نزلت على صدر الطفل، صار عندنا التهاب رئه، عرضنا حياه الطفل للخطر لا قدر الله. فبالتالي عدم العلاج المبكر هاي شغله مهمه، والشغله الثانيه العلاج الخاطئ باعطاء ادويه السعال بشكل عشوائي تخفف السعال، هدول اكثر موضوعين بسببوا حدوث مضاعفات عند الاطفال. طبعا دكتور هذا كثير بنشوفه بين الاهالي انهم بيتوجهوا للصيدليات بمجرد ابنهم بصير عنده سعال بيشتري دواء السعال بدون استشاره طبيب. دكتور حابه كمان احكي موضوع البلغم، يعني يعتبر البلغم لما بيكون موجود بالجسم في الطفل لما بيكون بعمر صغير بنحس انه في عنده صعوبه باخراجه، فما هي الحلول؟ لما انت بتحكي البلغم اذا استقر بالصدر فعليا بتصير في عندنا مشاكل صحيه، ممكن ياثر على الرئتين، فكيف ممكن نتصرف مع اطفال صغار؟ أكيد.
تمام. اولا خلينا نميز بين، يعني هلا المصطلح بلغم اللي هو هذا كل الناس بيستخدموه، بس هو مش بلغم. هلا في فرق بين البلغم اللي هو بيطلع من الصدر، كيف بنشوف المدخنين لما بيطلع بلغم، وهذا حتى لو كان البلغم موجود عند الطفل، عضلات صدر الطفل ضعيفه ما بيقدر يطلعه، يعني ممكن تكون فعليا خطر عليه، بس هو الحمد لله نادر. بس اللي بيعبروا الناس عنه بلغم اللي هو الافرازات اللي بتنزل من الانف وبتنزل على الحلق، الطفل لما بيسعل بيطلعها على شكل رذاذ او احيانا على شكل كتله لانها تجمعت في حلق الطفل، فهي هاي الافرازات. هلا هاي الافرازات مهم انه ما نسمح لها تنزل تتراكم في الصدر، فاحنا بكل بساطه في بخاخات ماء بحر في الصيدليه متوفره من عمر يوم للكبار، وحتى فيها مواد يعني ماده ملحيه اللي هي محلول ملحي او سيروم، وهلا في منها حتى معاها مواد اضافيه مثلا بابونج او هيالورونيك اسيد، هاي بتساعد حتى الجهاز التنفسي على التعافي، فهاي بامكاننا نستخدمها بامان حتى بدون وصف الطبيب، بحيث انه تنظف الافرازات اول باول وما تسمح لها تتراكم في الصدر. طبعا دكتور، ما هي العلاجات المقدمه دكتور للسعال؟ وزي ما حكيت انت انه ضروري جدا ممكن يكون هو السعال هو عرض وليس مرض، لكن عشان ما يتحول عندنا لمرض وممكن ياثر على الطفل، فما هي العلاجات الصحيحه؟ وضروري باستشاره الطبيب، مش علاجات احنا ما بنقدم علاجات للاهالي يروحوا يتوجهوا للصيدليات، فما هي العلاجات المقدمه من الطبيب المختص دكتور؟ تمام. بنهايه الحلقه خلينا نعمل سيناريو بسيط. احنا عندنا طفل بيسعل، هلا هذا الطفل اللي بيسعل والله عندنا سعال خفيف مثلا شويه رشح، والطفل عادي وضعه عايش حياته بشكل طبيعي، مش مأرقته، ما في ازعاج عليه. هلا بامكاننا بخاخ ماء بحري من الصيدليه، نهتم بصحه الطفل بشكل عام، بنكثر له سوائل مشان نحسن من مناعه الجهاز التنفسي، ونراقب الطفل. هلا لا قدر الله اذا تفاقمت حاله الطفل، حسينا انه السعال والله صار مستمر او مؤرق للطفل بالليل، بضل يسعل طول الليل او متصاحب مع اعراض اخرى، هون بيلزم نفحص عند الطبيب. هلا الفكره من فحص الطبيب تشخيص السبب، لانه احنا في الاخر حكينا السعال هو عرض وليس مرض، وانا ما بدي اعالج العرض، بدي اعالج المرض. يعني مثلا طفل عنده حراره، هلا انا ضليت اعطي خافض حراره وعند الطفل لا قدر الله التهاب سحايا، السحايا راح تفتك فيه واحنا نتفرج عليه، والسعال بالمثل، فما بدي انا اجيب مضاد حيوي او دواء للسعله او مضاد هستامين من الصيدليه واركن عليه، لانه هذا الالتهاب ممكن لا قدر الله يكون التهاب قصبات او التهاب رئتين. التهاب الرئتين اذا تركناه فبالتالي بده ممكن يودي بحياة الطفل، أو نحتاج حتى مساعدة جهاز التنفس بجهاز التنفس الاصطناعي. تخيلي مشان فيروسي بسيطة تافهة أو إنه بكتيريا بسيطة ممكن نعالجتها من الأول، نصبر على الطفل تتفاقم عليه، نحتاج إلى علاج بالمستشفى. فبداية علاجه بتشخيص السبب، حسب السبب عادة إحنا 80% ما بنحتاج مضادات حيوية، بس علاجات مساندة اللي هي سواء حتى مضادات الهستامين بتخفف التحسس، بالتالي بتخفف السعال، مضادات السعال المناسبة لعمر الطفل ولحالة الطفل، وكمان التبخيرات هاي شيء مهم جدا. وآخر نقطة بدي أحكيها، ما نخاف من التبخيرات، التبخيرات شيء حيوي في طب الأطفال وبنحتاجها كثير لعلاج الأطفال وبتساعدنا كثير. كثير من الأهالي بنكتب له التبخير بيروح أصلا بيعطيهاش لأنهم حكوا له بخاف يتعود عليها وبخاف يدمن عليها. ما في شيء اسمه إدمان بالضبط، ما في شيء اسمه إدمان على التبخير، بالعكس العلاجات اللي بيوصفها الطبيب بدنا نلتزم فيها. وآخر نقطة بدنا نحكيها، ضروري جدا نتابع مع الطبيب، يعني مش الطبيب وصف لك دواء أنت تركن، لا، إحنا كثير بتصير معنا بهالأجواء، نعطي الطفل دواء، ثاني يوم ما بتحسن، ثالث يوم ما بتحسن، تنزل على صدره بكل بساطة. فالمتابعة الحثيثة مع الطبيب سواء من خلال السوشيال ميديا أو التليفون أو نزور الطفل بالعيادة أكثر من مرة لحد ما الطفل يتشافى. صدقيني في حالات ممكن السعال يستمر عنده أسبوع أو أكثر، يعني لا يتشافى الطفل. فهون المتابعة الحثيثة كمان بتنجينا من حدوث مضاعفات. طبعا دكتور أكرم سعادة، استشاري أطفال وحديث ولادة، بنتمنى السلامة الجميع لأطفالنا، وبنأكد على موضوع ضرورة المتابعة مع الطبيب الأخصائي وشوي الصبر على أطفالنا حتى ما ننوع كثير بالأدوية ممكن تكون النتيجة عكسية. صحيح دكتور؟ صحيح أكيد. وآخر نقطة كمان بدنا نرد نذكر الأمهات والآباء بعدم التدخين والأرجيلة داخل المنزل نهائيا. دكتور أكرم سعد، استشاري أطفال وحديث ولادة، بنشكرك على كل هاي المعلومات الطبية والصحية. أهلا وسهلا فيك، نورتنا ويسعد صباحك.